نحبوا يا خويا حاجة 15 نعملوا تخطيط. هاو نقول لك انا، المغرب اول فكرة جات 2007، حفظها يعني، 2007 تاع l'académie. بعديش 2009 بداوا حلوا l'académie avec 50 واحد joueur، وعملوا المعادلة بين الدراسة في المغرب، بين الدراسة والرياضه، خاطر dossier كبير. إيه. احنا في وقتاش احنا توا؟ 2025، 2009 الى 2016، احسب combien؟ 17 سنه. 17 سنة شغل وعمل، مش نحي واعمل وخسرت ماتش ضد شبيبة القبائل نحي ونعمل. non، وقت اللي تعمل مخطط وتعمل projet، انسى، عندك مراحل، يلزم ال projet يمشي معناها بعيد على النتائج اليومية كل اسبوع تاع كره قدم. انت عندك projet، عندك مراحل، وما تتعدى من مرحلة لمرحلة اخرى ما توصل المرحلة هذيك. bon، après بعد 17 سنة demi-finale coupe du monde. نبداو ها demi-finale coupe du monde، يكون هاك الشان وكل الحكايات هذوك، médaille de bronze olympique، توا هزوا coupe du monde. U20. U20، oui، وكذا وكذا، donc الفريق هذاك فيه سبعة ملاعبيه من الاكاديميه. من الاكاديمية. سبعة لاعبين اول كاملين. مره، وانا bon عندي اصدقاء في المغرب إي. يبعثوا لي لاعب منتوج محلي. يبعثوا لي كل شيء.